ندبت الكلمات وتلونت الحروف في ذكرى بيعة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، والتي تبارى خلالها نخبة من نجوم الشعر الفصيح والنبطي في أمسية تجملت الأبيات تحت شعار ولاء يتجدد لسلمان ومحمد، والتي نظمتها الجمعية السعودية للثقافة والفنون برعاية الشركة الحديثة للتكنولوجيا. من غابر الدهر حتى صبح ماضينا ومطلع الفجر باق في أمانينا، ما مات فينا طموح المجد مذ خضعت لنا النواحي، وما خابت مساعينا تروي التواريخ عنا أننا أمم كنا وصرنا وما زلنا سلاطينا، شدنا لهذا الورى أمجاد عالمهم ولم نزل نحمل البشرى بأيدينا، نجود خيرا على من ليس يسألنا ولا تخيب بنا آمال راجينا. وفي وسط حضور من اعتادت أسماعهم على أعذب القصيد واشتعل المسرح بالأبيات الوطنية، ألهبت الشعراء المشاركين بالقصائد الحماسية، قدم من خلالها تهنئة لمن قاد هذه البلاد إلى منجزات تنموية واقتصادية خلال السنوات الأربع الماضية. أنا الوطن حقه علي أكبر من بيوت القصيد، إيه لولا القصيدة صوت يمكن تستحي من صوتها، ما دامها باسم الملك سلمان ما فيها جديد، هذا رجل فوق القصيدة وأكبر من بيوتها. قصائد مختلفة رسمت الواقع بأعذب الأبيات الشعرية من خلال قصائد وطنية استلهمت أبياتها من قائد الحزم والعزم، والذي يعرف بأنه من أكثر الناس اهتماماً بثقافة وتاريخ المملكة العربية السعودية.